بويا. بودز، كيفكم؟ شو الأخبار؟ اليوم برضو هنروح على إيطاليا. إجاني طلب من فترة على واحد من الفيديوهات، أعتقد كان فيديو لشوربة البروكلي. جربتوها ولا لسه صحيح؟ الحلقة تبعت اليوم رح تكون بناء على طلب إجاني بأحد التعليقات، بده نعمل البيتزا. رح نعمل اليوم البيتزا. خلينا نفوت على المطبخ يا جماعة ونعمل البيتزا على أصولها. كيف بيعملوها بنابولي؟ بدنا نعملها هون. خلينا نفوت على المطبخ ونبلش. خطوة رح نقوم فيها، بنفضي معلقتين السكر البني الكبار بقلب كوباية مي فاترة وبنحركها كتير منيح. بنضيف المعلقة ونص كبيرة خميرة بقلب خليط المي والسكر البني وبنحركهم تماما ليتجانسوا. مهم جدا انه المي تكون فاترة عشان الخميرة تتفاعل. بنغطي الخليط وبنتركه يرتاح لمدة 10 دقائق. بنضيف الطحين، حليب البودرة، الملح وبنحركهم شوي مع بعض. بعد هيك بنضيف اللبن اللي عنا وبرضه بنحركهم مع بعض. بهاي المرحلة الخميرة تبعتنا صارت جاهزة زي ما انتم شايفين. بنضيفها على الخليط وبنشغل الخلاط على سرعة بطيئة وبنتركها تعجن لمدة 5 دقائق. بهاي المرحلة بنضيف زيت الزيتون وبنستمر بالعجن على سرعة أقل من متوسطة. في هاي المرحلة بنرفع السرعة وبنترك العجينة تنعجن لمدة 10 دقايق كاملين على سرعة عالية جدا. لو حسيتوا انه العجينة كتير معجنة ما تقلقوا، بعد 10 دقايق عجن رح تشوفوا نتيجة مبهرة. مرقوا 10 دقايق وهيك العجين تبعنا صار جاهز. منجيب جاط ندهنه من جوا بالزيت ومنحط العجينة بقلبه. زي ما انتم شايفين العجينة 100% جاهزة. نترك العجينة بقلبه بعد ما نغرقها من كل أطرافها بالزيت وبنتركها في مكان يكون دافي لمدة ساعة أو ساعتين. العجينة صارت جاهزة. من أحد الاختبارات اللي بنعملها دايما للعجينة إنه نضغط عليها. إذا العجينة ما طلعت لفوق مرة تانية ورجعت نفشت، معناته الخميرة عملت كل الشغل تبعها والعجينة صارت جاهزة. نقطع العجينة حسب حاجتنا للاستخدام. نرجع بنحطها بنفس الجاط وبنتركها ترتاح كمان نص ساعة.
ممكن كمان القطعة المتبقية إذا كان عندنا عجينة زيادة بنقدر برضو نحطها بشاط تاني ونفرزها ونستخدمها بوقت تاني، ما راح تتأثر العجينة نهائيا. معاكم أسبوع كامل تقدروا تحفظوها بالفريزر. بعد ما تركنا العجينة ترتاح كمان نص ساعة نفشت معنا شوي، بنحط طحين على الأرضية اللي بنشتغل عليها وبنحط طحين شوي على العجين. معلومة مهمة جدا يا جماعة، عجينة البيتزا ما بتنرق بمرق أو شوبك، دائما بالإيد، تنفرد بالأصابع وفعليا بأطراف الأصابع. بننقل العجين قبل ما نفرده الفردة النهائية بقلب الصينية اللي بدنا نعمل فيها البيتزا. بنغطي العجين وبنتركه يرتاح لمدة 5 دقايق. منخزق العجين بالشوكة. هذا الخليط منفرشيه داير ما يدور اطراف العجين. هذا الخليط مكون من معلقة زيت زيتون ومعلقة بودرة الثوم. منضيف الصلصة اللي عنا. بعطيها جبنة الموتزاريلا. واخر خطوة بنضيف الزعتر الفارسي او الاوريجانو الناشف. هاي هي بيتزا المارغريتا. اي اضافة تانية بنحب نضيفها بتيجي دايما فوق الجبنة مش تحت الجبنة، ان كانت خضرة او ان كانت لحوم. بنحطها بالفرن على درجة حرارة 160 من فوق ومن تحت، وبنسيبها بنص الفرن. هيك البيتزا تبعتنا صارت جاهزة للتقديم. صحة و100 هنا. نفس طريقة البيتزا اللي عملناها يا جماعة، نفس الطريقة بالضبط، بس بتضيفوا بدل صلصة البندورة الكمية اللي انتم بتستخدموها بتزيدوا معها باربيكيو صوص. الباربيكيو صوص بتعطي طعمة وبتيجي كتير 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 متوافقة مع الدجاج. الدجاج كيف بنعمل؟ بمنتهى البساطة بتقطع مربعات صغيرة، بتقلع بزيت زيتون وشوية بابريكا على الوش وملح وفلفل بس مش أكتر، وما بتخلوه يستوي كامل، نص سوا. بس توصل لنص سوا بتشيلوها على جنب، بتسيبوها تبرد، لازم تبرد عشان ترجع تنطبخ مرة تانية بقلب الفرن. تفردوها على وش البيتزا، تحطوا فوق الجبنة. طبعا أول شيء بتفردوا الجبنة، بعدين بتفردوا فوقها الدجاج وبتحطوها بالفرن نفس الطريقة اللي احنا عملناها. بتطلع معكم بالنهاية بيتزا الباربيكيو تشيكن. كتير زاكية، جربوها. وبوعدكم رح أعمل لكم حلقة مخصوص عن هاي البيتزا. رح نعمل بيتزا مجنونة شوي كمان لقدام، وتشالنج البيتزا قرب. جهزوا لي حالكم.